شنو هما السلالات ديال الدجاج اللي عندهم انتاجية عالية من البيض وفي نفس الوقت البيض ديالهم مقبول في السوق ديال البلدي؟ يعني الحجم واللون ديال هذا البيض ديالهم كيشبه لذاك الصورة ديال البيض البلدي اللي كاينه في عقل المستهلك المغربي. بزاف ديال الاخوان كيسولوني هذا السؤال في التعاليق، وخصوصا المقبلين على مشروع انتاج البيض البلدي. وهذا الفيديو مهم جدا لكل مقبل على هذا المشروع، فغادي تتعرف فيه على اهم انواع الدجاج اللي خاصك تخدم عليهم في مشروع انتاج البيض البلدي. الشكل واللون ديال البيض البلدي اللي كاين في عقل المستهلك المغربي واللي لا سوقتيه غتبيعو بسهولة، هو اللي كيكون اللون ديالو ابيض كريمي الى بني فاتح، والوزن ديالو كيتراوح ما بين 45 50 حتى ل 60 غرام. وافضل انواع الدجاج اللي تقدر تخدم بهم ويعطيوك هذا النوع ديال البيض هما كالتالي: اولا دجاج خليط السلالات. دجاج خليط السلالات هو من افضل الاختيارات للعمل على مشروع انتاج البيض البلدي، لان البيض اللي كينتج لك الخليط كيكون مختلف من حيث الالوان والاحجام. يعني ملي كتجمع الحصيلة ديال البيض ديال القطيع ديالك كيبان لك البيض مختلف من حيث الالوان ديالو، كتلقى شوية ابيض وشوية كريمي وشوية بني، وكذلك احجام البيض والوزن ديالها كتلقاه مختلف كذلك. كاين البيض اللي الحجم ديالو متوسط، وكاين البيض اللي الحجم ديالو كبير وغيره. وهذا التنوع في الالوان والاشكال ديال البيض هما اللي كيميزوا البيض البلدي اللي كيتباع في الاسواق واللي مطلوب عند ال client المغربي. شنو هو خليط السلالات؟ خليط السلالات هو عبارة عن قطيع كيتكون من ثلاثة ديال السلالات حرة أو أكثر، مثلا ديك ودجاجة ديال Leghorn، زائد ديك ودجاجة ديال الأسترالورب، زائد ديك ودجاجة ديال رود آيلاند، زائد ديك ودجاجة ديال نيو هامشر، وهكذا. والبيض اللي كيعطينا هذا القطيع هو ما يسمى ببيض خليط السلالات الحقيقي، وملي كنفقصوه كيعطينا الجيل الاول ديال خليط السلالات الحقيقي. وهذا هو خليط السلالات اللي خاصك تشري الا كنتي كتقلب او لا سمعتي باللي خاصك تشري خليط السلالات. فملي تبغي تشريه اول حاجة سول هذاك المربي ولا سير شوف داك المربي شنو هو القطيع اللي كيخدم به، يعني شوف الاباء ديال داك القطيع اللي غتخدم عليه نتايا. الا كانوا سلالات حره ونقيه وسلالات مختلفة وبياضه فتوكل على الله وخذ القطيع ديالك وتهنى مع راسك. اما الا مشيتي ولقيتي الاباء يعني مخلطين شوية ديال البلدي شوية ديال الخليط ديال الخليط ديال الخليط ديال الخليط ديال السلالات، وكتلقى يعني كتلقى كيبان لك الفروج، يعني اوسترالورب فيه ريشه بيضاء ريشه صفراء ريشه حمراء، يعني داكشي كيكون مزوق. فبعد اخويا وهرب وسير قلب في شي بلاصة اخرى من الاحسن ليك، حيت بزاف ديال الاخوان تنصب عليهم وشراو بيض على اساس انه بيض ديال خليط السلالات وفقسوه وطلع لهم الفلوس وخسروا عليه وكبروه ووصل لذاك المرحلة ديال الانتاج وما لقاو والو، ما كاين لا بيض مقاد لا اوزان مقاده لا حتى شي حاجة، يعني déchet وصافي ديال الدجاج، déchet بمعنى الكلمة ديال déchet، ما كيعطيك حتى شي حاجة. داك الانتاجية اللي كتسمع عليها ديال خليط السلالات يعني كيعطيني اللحم بزاف، يعني الديوكا كيعطيونا الاوزان في اللحم، والدجاجه ديالهم الانتاجية السنوية ديال البيض ديالهم كتكون مرتفعة، ما كاين حتى شي حاجة من داكشي، بسبب انه كاين بزاف ديال النصابه في الميدان. في اي ميدان فيما مشيتي اي ميدان كاين فيه النصابه، وحتى هذا الميدان ديال الدجاج راه كاين فيه النصابه. كاع اللي ما عارفش ماشي مشكل، كاين اللي كتلقاه مبتدئ كيشري خليط السلالات وكينتج منه الجيل الاول الجيل الثاني وكيبقى يبيع البيض ديالو على اساس انه خليط ديال السلالات وما عارفش، كتسحب له ان هذاك هو خليط ديال السلالات، هذاك نعذروه يعني ما عارفش. ولكن كاين اللي عارف وكيبقى يحلف على سلعته وكيقول لك راه خليط السلالات حقيقي وكذا، هذاك هو لما كنهضروا، هذاك هو النصاب الحقيقي. وهذا هو الواقع اخواني اخواتي، يعني الواحد خصو يكون عارف قبل ما يشري. داكشي علاش درت هذا الفيديو باش ملي تبغي تشري تكون على بال. ندوزو دابا اخواني اخواتي للمميزات ديال خليط السلالات الحقيقي. المواصفات ديال الجيل الاول ديال خليط السلالات الحرة اخواني اخواتي كيتميز بالانتاجيه العالية ديالو، سواء من البيض او من التحويل، سواء الانتاجية السنوية ديال البيض او الاوزان المرتفعة ديالو من اللحم. بالنسبة للانتاجيه ديال البيض فالدجاجه ديال خليط السلالات كتقدر تعطيك على الاقل 220 بيضة في العام. اما بالنسبة للفروج فيقدر يوصل الوزن ديالو ل2.5 كيلو حتى ل 3 كيلو في ظرف 4 شهور، وكيكون الشكل ديالو شبيه بالبلدي بسبب داك التنوع ديال الاباء اللي كاين في السلالات، وبالتالي كيكون مطلوب في السوق. وكذلك بالنسبة للالوان ديال البيض ديالو، فالالوان ديال البيض ديالو كتكون مختلفة وشبيهه كذلك بالبلدي، داكشي علاش كتكون مطلوبه في السوق. بعكس الا خدمتي بواحد السلالة مثلا بحال سلالة الليجهورن فالبيض ديالها كيكون بيض. ولا ديتيه للسوق فبنادم كيدخلوا الشك، يعني ما كيبانش بيض بلدي. اما بالنسبة للبيض ديال السلالات الا بغيت تخدم عليه كبيض استهلاك فكيبان بحال البيض البلدي عادي، يعني كيكونوا الالوان ديالو مختلفة. وكذلك من المميزات ديالو ان الدجاجة ديال خليط السلالات الحرة ما كتقرقش. الا كانت عندك القراقه غتكون عندك بواحد النسبة ديال 10% او لا اقل، وما كتكونش داك القراقه ديالو بحال القراقه ديال البلدي. يعني البلدية فاش كتقرقلك راه ما كتنوضش على داك القراقه حتى كدير لها البيض، وتعيا دير لها في داك الطرق ديال انك تحيد لها القراقه تدخلها في الماء ولا ما كتبقاش normal، ما خصها واحد المدة طويلة عاد كتحيد منها القراقه. بعكس الدجاجة ديال السلالات الا قرقات لك فالقراقه ديالها كتجيها غير على شكل داك الصوت، كدير داك الصوت ديال القراقه وصافي، يعني قليل فاش غتقرق وتحض لك على البيض. فالجيل الاول ديال خليط السلالات كيكون من افضل الاختيارات ديال الناس اللي بغات دير مشروع ديال انتاج بيض المائدة، وبغات تخدم على البيض البلدي وتبيعه في الاسواق على اساس بيض ديال الاستهلاك وبيض ديال المائدة. وكذلك اللي بغى يخدم على الفروج البلدي فخليط السلالات كيكون من بين افضل الاختيارات ديالك. ثانيا دجاج الليجهورن. La Leghorn كيبقى من افضل الاختيارات الا بغيتي تخدم على مشروع انتاج البيض البلدي، وذلك لعدة عوامل. أولها الإنتاجية المرتفعة ديالو من البيض اللي كتوصل حتى ل 330 بيضة سنويا في العام الأول ديال الإنتاج ديالها. العامل الثاني اللي كيخليها من أفضل الأنواع اللي تقدر تخدم عليهم في مشروع البيض هو قدرة دجاج الليجهورن على العيش في قطعان كبيرة بدون مشاكل، طبعا مع توفير ظروف تربية مناسبة للدجاج. وكذلك من المميزات ديالو هو الحجم والشكل ديال البيض ديالو الكبير، ولكن المشكل او السلبية الوحيدة تكمن في لون داك البيض ديال la Leghorn، حيث في غالب الامر كيكون اللون ديال البيض ديالو ابيض. فهاد اللون ديال البيض ديالو كيحتم عليك انك تخلط معاه شي بيض ديال سلالة اخرى عندها بيض كريمي مثلا باش يبان داك الاختلاف في لون البيض. ولكن مع ذلك ماشي ديما كيكون لون البيض ديالو ابيض، فشي مرات كيكون كريمي ومائل للبني على حسب العلف والمناخ اللي كيعيش فيه. ولكن كاين la Leghorn dorée او la Leghorn الذهبي اللي اللون ديال البيض ديالو كريمي وكيشبه البلدي 100%. وللمزيد من التفاصيل على سلالة الليجهورن يرجى متابعة هذه الحلقة المفصلة اللي درت على هذه السلالة، راه كاينة في القناة وغادي نخليها لكم في صندوق الوصف تحت هذا الفيديو. ثالثا دجاج الأسترالوب. الأسترالوب هو دجاج بياض بامتياز ولاحم في نفس الوقت. الإنتاجية ديالو من البيض كتوصل في الظروف المثالية ل 310 ديال البيض سنويا، وفي المتوسط ديالو وخصوصا في ظروف العيش عندنا هنا في المغرب تقدر توصل لك ل 250 حتى ل 260 بيضة سنويا. والبيض ديالو مقبول في السوق لونا وحجما، يعني بحال البيض البلدي المتعارف عليه في الأسواق. اهم السلبيات ديالو اللي كتخلي من الصعب على اي واحد انه يخدم عليه في مشروع البيض هو صعوبة تربية قطيع كبير من الاسترالوب. يعني ملي كيكثر العدد ديال الاسترالوب كيولي صعيب عليه انه يتعايش مع الزحام، وخاصو واحد المربي يكون محترف وعنده خبرة في تربية الدجاج باش يقدر يربي هذا القطيع بدون مشاكل. وللمزيد من التفاصيل على سلالة الاسترالوب يرجى متابعة هذه الحلقة المفصلة اللي درت على هذه السلالة، راها كاينة في القناة، وحتى هي غادي نخلي لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف تحت الفيديو. وقبل ما تكمل في مشاهدة الفيديو كنطلب منك أخي أو لا أختي المربية أنك دير إعجاب للفيديو، حيث بهذا ال geste البسيط كتخلي الفيديو يوصل لأكبر عدد ديال الناس، وبالتالي كتعم الاستفادة وكتدعم القناة وكتشجعني نستمر ونبحث ونطور من مواضيع الفيديوهات القادمة. وإلا مازال ما اشتركتيش فهذه هي الفرصة باش تشرفنا بالاشتراك ديالك في القناة. وإلا عندك شي اقتراح أو لا سؤال فما ترددش تقولوا لي في التعليقات وأنا غادي نجاوبك إن شاء الله. ثالثا دجاج السوسكس. السوسكس كذلك هو دجاج بياض ولاحم في نفس الوقت. الإنتاجية السنوية ديالو من البيض كتوصل ل 250 بيضة في المتوسط، وكيقدر يتعداها في أحسن الظروف. والبيض ديالو مقبول في السوق ديالنا لونا وحجما، فاللون ديال القشرة ديال البيض ديالو كتكون كريمي، ووزن البيضة كيتراوح ما بين 55 حتى ل 60 غرام. وللمزيد من التفاصيل يرجى متابعة هذه الحلقة المفصلة اللي درت على هذه السلالة في القناة، وغادي نخلي لكم روابط هذه الحلقات في صندوق الوصف تحت هذا الفيديو. رابعا دجاج الرود ايلاند. سلالة الرود ايلاند هي بطلة من ابطال الانتاج ديال البيض واللحم في نفس الوقت. ما عرفتش علاش ما منتشراش هاد السلالة بكثرة في سوق المربيين في المغرب، وما كيهضروش عليها بكثرة بحال مثلا سلالة الفيومي او سلالة الاسترالورب مثلا. فهاد السلالة لحد الآن مازال كيحتكروها المربيين ديال السلالات اللي كيعرفوا بالقيمة ديالها، وكذلك الناس اللي كيخدموا على خليط السلالات. يمكن المربيين وخصوصا المبتدئين منهم ما كيزعموش عليها حيت ما كيلقاوش عليها معلومات بزاف في الويب المغربي، وكذلك المربيين ديال السلالات ما كيهضروش عليها بزاف، مع العلم يعني انها سلالة مشهورة جدا في العالم. فيكفي انك تلقى الدم ديالها او الجينات ديالها في اغلب السلالات الهجينه اللي كيخدموا عليها الشركات باش ينتجوا لنا البيض ديال المائده. وهاد السلالة راه ماشي سلالة حديثه، هذه راه بدات التربية ديالها تقريبا شي 200 سنة في امريكا، وبدا كينتشر في القارة الاوروبية سنة 1926. في هاد السنة تقريبا عاد بداو كيربيوه المربيين الاوروبيين، ومن بعد وصل حتى لروسيا وانتشر في جميع انحاء العالم. الانتاجية السنوية ديال هاد السلالة من البيض كتوصل حتى ل 300 بيضة سنويا. اما الاوزان ديالو من اللحم فبالنسبه للديك فكيقدر يوصل الوزن ديالو حتى ل 4 كيلوغرام، اما الدجاجة فما كتعداش 3 كيلوغرام. الوزن ديال البيضة ديالو كيتراوح ما بين 50 و 65 غرام، واللون ديالها كيكون كريمي وشي مرات كيكون بني، يعني ما بين كريمي وبني في هاد التدرج ديال الالوان، يعني اللون ديالو كيكون بحال البيض ديال اللون البلدي. من المميزات ديال هذه السلالة باختصار هي القدرة ديالها العالية على التكيف مع الظروف المناخية المحيطة بها. فدجاج الرود ايلاند كيقدر يتكيف مع المناخات القاسية وخصوصا الباردة منها، فكيقدر يعيش في درجة حرارة اللي كتوصل حتى لناقص 10 ديال الدرجات، وايضا كيقدر يعيش في درجات الحرارة المرتفعة، وكيتميز كذلك بواحد المناعة ذاتية جيدة جدا. وللمزيد من التفاصيل يرجى متابعة هذه الحلقة المفصلة اللي درت على هذه السلالة في القناة، وغادي نخلي لكم روابط هذه الحلقات في صندوق الوصف تحت هذا الفيديو. خامسا دجاج نيو هامشر. سلالة نيو هامشر هذه شي 100 عام اللي بانت أول مرة، وتم التطوير ديالها في مدينة نيو هامشر الأمريكية كبديل للرود آيلاند. فالمربيين ديال هاد المدينة بغاو يخرجوا واحد السلالة اللي كتكبر دغيا وكتكون الانتاجية ديالها من البيض واللحم يعني كبيرة شوية على الرود ايلاند. لذلك ففي سنة 1910 بداو هاد المربيين في تهجين بعض السلالات ديال الرود ايلاند، ومن بعد واحد السلسلة ديال التهجينات تحصلوا على سلالة النيو هامشر. والفضل كيرجع لواحد البروفيسور سميتو ريتشاردسون، هو اللي سهر على هاد العملية ديال التهجين والعملية ديال انتخاب السلالات حتى تحصل على سلالة النيو هامشر. وتقريبا سلالة النيو هامشر ما عندهاش شي اختلاف بينها وبين سلالة الرود ايلاند، فنقدروا نعتبروها من الاحفاد ديال الرود ايلاند، وتقريبا ما بيناتهم شي اختلافات كبيرة في الانتاجية، لا من حيث اللحم ولا من حيث البيض، وحتى من ناحية السهولة ديال التربية ديالها. الاختلافات تقريبا اللي كاينين هما في الشكل الخارجي، في الالوان ديال الريش وفي الشكل ديال الراس والمنقار، يعني كيكونوا اختلافات خارجية طفيفة، داكشي اللي كاين. اما من ناحية الانتاجية فتقريبا بحال بحال. سلالة النيو هامشر كتميز بالسهولة ديال التربية ديالها، يعني هي ما كتحتاجش شي معاملة خاصة بحال بعض أنواع السلالات ديال الدجاج، فتقدر تربيها بحالها بحال البلدي بدون مشاكل. وكتميز كذلك بالمناعة ديالها الممتازة، وكذلك النسبة ديال التحويل ديالها والنمو ديالها كيكون ممتاز جدا، عندها واحد النسبة ديال التحويل للعلف مزيانة. والاوزان ديالها من اللحم كتوصل حتى 3 كيلو ونص بالنسبة للدجاجه، ما بين 3 كيلو و 3 كيلو ونص. اما الديك او الفروج فكيقدر يوصل حتى ل 4 كيلو ونص، يعني ما بين 4 كيلو و 4 كيلو ونص. الانتاجية ديالها من البيض كتوصل حتى ل 200 بيضة سنويا، واللون الخارجي ديال البيض كيكون ابيض وشي بعض المرات كيميل شوية للكريمي، والوزن ديال البيضة كيكون تقريبا 60 غرام. من اهم المميزات اللي كتميز هاد السلالة ديال النيو هامشر على باقي انواع الدجاج هي انها كتبيض في البرد. فملي كيبرد الحال بزاف وكتنزل درجه الحرارة بزاف والاغلبيه ديال الدجاج في هذه الفترة كيحبس البيض، فهاد النوع ديال الدجاج كيستمر في انتاج البيض رغم برودة الطقس. ودجاجة النيو هامشر كتبدا الانتاج ديال البيض على عمر 6 اشهر، ونادرا فين كتقرق، وهذه هي من اهم السلبيات ديالها، هي ان القراقه ما كتقرقش بزاف. فهذه تقدر تكون سلبية بالنسبة لشي ناس وايجابية بالنسبة لشي ناس اخرين اللي ما كيبغيوش الدجاج اللي كيقرق. وللمزيد من التفاصيل يرجى متابعه هذه الحلقة المفصلة اللي درت على هذه السلالة في القناة، وغادي نخلي لكم روابط هذه الحلقات في صندوق الوصف تحت هذا الفيديو. وهذا الشيء اللي كاين اخواني اخواتي في الحلقة ديال اليوم، كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا منها ولو حاجة بسيطة. رمضان مبارك سعيد، تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال، وحتى نتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو اخر. شكرا لكم على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.